شو عم إيه نعمل؟ ماما. هيدي بدنا نشيل هون، مش لازم ينحطوا، بينحطوا بس تنظيف الدجاج بالشوربة. انت عم تحكي؟ ايه ايه، هيدي كيف بدنا نعمل الدجاجة. وهيدول هيدول الضفير اصلا حرام يتاكل، اسمه ضفير. اطراف الجناحات. إيه. فرجيني قبل ما تقصيهم. إيه. لا فرجيني قبل ما تقصيهم. هاي هدول. هيدي اسمه ضفر هيدا. okay. مش لازم يضل. هو شلنا الكب، وهي اهم شيء، هاي هي اللي بتطلع الزفرة كلها. تبع الدجاج كلها. okay. يعني في منهم بينظفوها، بس لا بلاها بيكون افضل. احسن. هلا أني شو بدنا نعمل؟ بدنا نقص الدجاجة. من الظهر. من الظهر مش من قدام. فكرة قدام والله. لا، هاي قصينا الدجاجة، هاي فتحناها، شايفة ماما كيف؟ هاي فتحناها وانت تعلميها. هلا عنا هون سمك. هي عم تغرز السكينة محل فيها. ايه ها. محل في سمك إيه. اللحمة. وهون الفخاد كمان ها. okay. سبحان الله كيف الجلد بيعمل مثل درع. هاي ها. هون هني اسمك شيء. هيدول من تبعون الدجاج ما بيقصقصون، عشان هيك بيطلع منهم دم اوقات ها. صح. ما بيبقوش مستويين، هيدا حيستوي نسلقه نص سلقة ها. هاي سفينة رأيت شيء؟ وهاي سفينة ها. هلا ني ضمنا انه يفوت كل البهارات الها. okay. هاي عنا الطنجرة هون، خليها خليها السن. لا لا شيليها. هاي الطنجرة، هاي الرقبة بدنا نحطها عشان تعمل زوم. okay. بس للطعم يعني. ايه ايه. هيدي عندي هون البصل بصل وكنور وبهار وقرفة. هلا ححط عليهم مي سخنة. هيدي بنحطها هون. هاي عنا بصل وكنور وقرفة وكاري. وبهار. ايه ها. بهار وبهار، إيه. وكنور وكاري، ما قلتيها قبل كاري. ايه قلت كاري معهم. okay. هلا شو بكون عنا؟ بدي اسلقهم، بدي نص احط سلقة. مي غمتهم واسلقهم نص سلقة عشان اعرف اشويهم. هلا نية لما بسلقهم بخلي الزوم عشان اطبخ فيه اي شيء بدي اياه. يعني بدك تعملي ريزو بتطبخي بنفس الزوم، فيك تشيل البصلة فيك تخلي. هاي بنرفعها ونحطها على مصفية لتصفي. بعمل صوص، حبقى اشرح لك عليه الصوص مرة تانية. فيديو تاني. ايه ايه فيديو، بس حاعمل الصلصة اللي فيها بهارات. بعمل مثلا فنجان قهوة طحين حسب الدجاجة اللي عندك صغيرة ولا كبيرة، أو نص كباية شاي طحين، وبحط عليهم صلصة، شوية صلصة، بحط كمان شي 3 معالق كاتشب، وبرجع بحط كمان زيت زيتون، بنحط عليهم زيت زيتون ونعمل لهم خلطة. وإذا عندك أي صلصة تانية للدجاج مش غلط نعملها. ايه، وفيديو تاني بفرجيك الباقي، عشان لازم بس نسلقهم. بننقع الدجاجة بالصلصة اللي عملناها وبنحطها على جنب شي نص ساعة لحتى شو تاخد كل شي. طيب قبل ما نخلص بس قولي لي، هيدي البهارات هي نفسها البهارات الدجاج لكل شيء؟ ايه هي للملوخية، للطبيخ، كل انواع الطبيخ. إيه نفس البهارات. طيب. الدجاج ما نحن بنعمل دجاج ما يعني. طيب. بس بدي احكي لهون تحط معهن عصرة حامض او معلقتين خل، اذا ما بتحب خل عادي تفاح، عشان الزنخ، عشان كل شيء. كثير منيح. هيدي بس للشوي. ايه ايه لا لا في للشوي اكثر. الشوي اكثر. ايه انا بالنقع بحط خل او ملح الليمون. طيب نص سلقه تقريبا قد ايه بياخذ وقت؟ ما بياخذ وقت كثير، بس تشوفوا انه صاروا تغز الشوكة فيهم بيكونوا منيح. ممكن ما هي لها مش للبيع، فيها تشوف شقفة من السفينة. ايه نص سلقة مش ضروري تنهرت لأنه بتنشوى. okay. على الشوي بنبقى كمان قصير بطاطا، ايه، وسلقينها نص سلقه، ربع سلقه، ونحطها على الصينية هي والدجاجه مع زيت زيتون. ونبقى ايه. بس اذا الصح اللي بدنا نعمله، انا ما بدي بالفرن، انا بدي اياه بالطنجره او بالمقله. okay. هاي ممكن اعمل نصها، ممكن اعملها كلها. بشيل الدجاجة، بحط شوية زيت مع صلصتهم وبغطيهم على النايس، بس يتحمر الكعب بنقلبه على الثاني، خلص مش بحاجة للفرن بالمرة. okay تمام. هاي بتصير، وببقى بعلمك الرز لحاله ماما. okay.